لاعب لعب مع رون العدو واليوم في المكشخة. حمزة الفيعة يوقع مع الترجي الرياضي التونسي. مولود في 2 أفريل 1999 في القلعة الكاف، عنده 26 سنة ويلعب وسط ميدان هجومي ساقين يمين. تربى في فرنسا وتكون في مدرسة أولمبيك ليون، ومن غادي شد طريقه لليوفي وين تدرب ولعب مع نجوم كبار كيما كريستيانو رونالدو. من بعد دار أوروبا، ستاندرد دو لييج بلجيكا، كريمونيزي وصعوده لل Serie A، واخيرا ليتشي في اخر بطولات العالم الكالتشيو. اما مع تونس حمزة لعب مع نصر قرطاج اكثر من 30 ماتش دولي، وسجل مع المنتخب وشارك في كاس افريقيا كان 21 وكان 23. اليوم يرجع لتونس ويختار الترجي الرياضي التونسي في عقد ب3 سنين ونص، والمهمة واضحة: يصنع الفارق في وسط الميدان.